المزمور الثامن. أيها الرب سيدنا، ما أعظم اسمك في الأرض كلها. لأعظمنا جلالك فوق السماوات بأفواه الأطفال والرضع. أعددت لك حصنا أمام خصومك لتقضي على العدو والمنتقم. عندما أرى سمواتك صنع أصابعك والقمر والكواكب التي ثبتها. ما الإنسان حتى تذكره، وابن آدم حتى تفتقده؟ دون الإله حططته قليلا، بالمجد والكرامة كللته. على صنع يديك وليته، وكل شيء تحت قدميه جعلته. الغنم والبقر كلها، حتى بهائم البرية وطير السماء وسمك البحر، ما يجوب سبل البحار. أيها الرب سيدنا، ما أعظم اسمك في الأرض كلها.